ليك ابو الشاد، انت مين بلبسك؟ مين بلبسني؟ لحالي. لحالك؟ شو عم تحكي؟ قلت بعمل لك. بتطال شريطك، شريط الصباط اجلك ولا موكاسان ولا لا، الكنسات والصباط بلبسوني. عن جد؟ بيساعدوك فيهم؟ لا. بدهم. بس لا، ليه عم بسألك؟ لأنه أنت فنان كبير man، ما يا حبيبي. فنان كبير مثلك ما لازم، يعني لازم انت مش هيك تتصرف لحالك، لازم يكون عندك كيف بدي لك fashion consultant. ايه مش غلط. حدا يلبسك، حدا يسألك الالوان، شو بيلبق لك، شو ما بيلبق لك، بدك تكون professional. مزبوط. مثل الشعبولة. الشعبولة. ليك ما احلاه. شفت الالوان كيف؟ كلها منسقة مع بعضها. مثل شجرة الميلاد. ايه. شفت معلش، شفت اللون الاحمر كيف جاي على السورتيه مع الصباط؟ عليه. شو مين ما لبس بيلبق له؟ شو لك؟ شو بك؟ بعدين بده يكون جسمك لبيس. بده يكون عندك ذوق. فينا نرجع نشوف الصورة؟ ليك ما احلاه. بعدين تبعت كيف ال fashion consultant تبعيته عم منتبه على شعراته حتى. يعني مش خلص الثياب كل شيء okay impeccable، بس في شعره هون كانت واقفة بدها ها زبيط يعني ها هيك مع كعفه، هيك بده يكون الشغل نظيف.